السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي ومتابعين قناة مطبخ شوق؟ يا رب تكونوا بخير، كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل التتبيلة بتاعت الفراخ، ونتبل الفراخ بطعم يطلع زي بتاع الحاتي بالظبط، بإضافة مكون واحد فقط إضافي على تتبيلة الفراخ، هتطلع بطعم الحاتي وأجمل كمان، وهتطلع بنفس الشكل دوت عشان احنا هنعملها في الشبكة بتاعت الشوي، ولكن من غير شواية ولا فحم ولا الكلام ده خالص. في فرن البوتاجاز العادي هنعمل احلى فراخ مشويه، وهنعملها في الشبكه الحديد اللي انتوا شايفينها ديت زي الحاتي بالظبط لما بيحطوها على الفحم، ولكن بطريقه اسهل. ما تتوقعيش ان هي هتطلع بالطعم والجمال دوت. تابعوني من اول الحلقه لاخرها عشان تعرفوا التتبيله المظبوطه زي بتاعه الحاتي، وافضل كمان للفراخ المشويه في البيت. ويلا نخش على الطريقه بتاعتنا على طول. اول حاجه طبعا انا جبت الفرخه دي قبلها بليله، يعني قبل ما تنوي ان انت تعملي الفراخ لازم تبقي محضراها قبلها بيوم. انا بحب اجيبها فرنج، يعني 2 كيلو 2 كيلو وربع، على اساس ان هي لما تتعمل وتتشوي يبقى فيها لحم. نضفتها كويس جدا وغسلتها، وهبدا بقى اعمل التتبيله المتميزه بتاعه قناه مطبخ شو. هنضيف كيسين من الكاتشب زي ما انتم شايفين كده، ده المكون اللي هيختلف في طعم التتبيله ويديها مذاق زي بتاع الحياتي بالظبط. طبعا ودي بصله مبشوره ناعم، وعليها فلفل اسمر، وعليها ملح، وعليها طبعا دي حبه كزبره، وعلى حرف المعلقه حطيت حبه شطه صغيرين عشان ما تكونش حراقه، وكمان حطيت ربع معلقه من الجنزبيل، وكمان معايا الطعم برضو اللي بيديها مذاق زي بتاع الحاتي، دي مرقه دجاج، واحده مكعب مرقه دجاج بتديها برضو طعم جميل جدا ما تفرقوش عن بره. تمام. ونزلت عليها كده بحوالي معلقتين من الزيت. لازم اساسي هنا يا جماعه ان الزيت معايا يكون نوعه حلو عشان يدي ريحه حلوه للفرخه، ما يخليش طعمها متغير معاكي. قلبت كل التتبيله ديت، واهم حاجه دلوقتي اوعي تنسي ان انت تغرزي الفرخه بتاعتك كده كويس بالسكينه، عشان لما نيجي نتبلها التتبيله دي تتشبع جوه الفرخه في كل حته فيها. اهي تتبيله هبدا بقى احط الفرخه في طبق غويط عشان ابدا ان انا ادعكها بالتتبيله واسيبها ليله فيها. اهو حطيت الفرخه وتبلتها كويس جدا من فوق ومن تحت وفي كل حته ومن تحت الجلد وكل حاجه. اساسي بقى في الوقت دوت لازم تسيبي الفرخه تتشبع بالتتبيله دي يوم بحاله، يعني تعمليها كده وتغطيها وتشيلها في التلاجة، وتاني يوم ترجعي ان انت تسويها. ده اساسي بيخلي طعمها جميل جدا، وبيخلي الفرخه طعمها ممتاز، وكمان بتلاقيها مستويه معاكي ومهريه لما تيجي تسويها. طيب هنيجي بقى نعمل التركايه بتاعه الشوي اللي هي زي بتاعه الحاتي. الحاتي بيحطها هنا في الشبكه ديت ويبدا بقى يحط على الفحم ويعمل الكلام دوت. احنا النهارده هنحطها في الشبكه، ولكن هنحطها فوق صاج. تمام. هنحطها جوه الشبكه دي ونحطها على صاج، بحيث لو في اي ميه اي توابل اي حاجه من التتبيله نزلت منها فتبدا ان هي تنزل في الصاج تحت، ما تسربش في اي حته والدنيا تبقى نظيفه معاك. تمام. انا دلوقتي هحطها في فرن. طبعا التتبيله اللي هي بقت منك ممكن تحطيها عليها عادي او في الطبق من تحت يطلع عليها الريحه الحلوه، مفيش اي مشكله. طيب نصيحتي ليكي بقى، اخر نصيحه معانا النهارده، لما تيجي تولعي عليها الفرن لازم تسيبيها على عين واطيه جدا. تمام. يعني لو انت هتشغلي الفرن يبقى تخليه كده على درجة حرارة هادية، بحيث ان هي تستوي معاكي وتاخد براحتها كده في الشوى، فما تنشفش منك وتتحرق ويبقى قلبها لسه ني. تمام. انت حطيها قبل الاكل بساعتين او ب3 ساعات تستوي براحتها خالص، ووطي عين الفرن عليها لحد ما تلاقيها استوت ودابت معاكي وخدت الدرجه الذهبي. هتلاقيها بانت عليك وهتلاقيها طعمها زي الفل. تمام. خلاص كده الفرخه جاهزه معايا، هحطها بقى في فرن البوتاجاز. طبعا لما نيجي نحط الفرخه بتاعتنا جوه الفرن فهتلاقي طبعا الشبكه دي اليد بتاعتها طويله، فاحسن حل طبعا ان انت تحطيها كده اهو بالعرض، بحيث اليد بتاعتها تبقى ممتده ومفيش اي مشكله. ممكن تعمليها على الجنب ده شويه، وبعد شويه لما تاخد نص سوا كده تبداي تقلبيها على الجنب التاني عشان تستوي معاكي من كل الجوانب وتطلع مستويه. شايفين ما شاء الله تبارك الله، نزلت كل الصوص بتاعها اهو في الصاج اللي تحتيها، وبدأت تاخد الدرجة الذهبي، وهي باين عليها اهو يا جماعة من فوق ان اللحم غير مستوي من غير مقطع ولا اشوف.
شايفين دي كانت النتيجة بتاعتنا بتاعت الفراخ. ما شاء الله كانت مستوية جدا، والله العظيم والله العظيم. انا عن نفسي قلت هعمل الفراخ بالشكل ده بعد كده وبنفس الطريقة ديت، بجد بجد ما تفرقهاش عن طعم الفراخ بتاعت الحاتي، بل واجمل كمان. عملناها في البيت بسعر على قد ايدينا، ما كلفناش غير حق الفرخة، وعملنا بتركاية جديدة ونفس الحاجات اللي بيحطوها على التتبيلة حطيناها في البيت، وبألف هنا وشفا. ويا رب تكون الوصفة بتاعتي عجبتكم. ما تنسوش لو عجبتكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل. بحبكم في الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.